امبارح الجريمة النكراء اللي قام فيها الاحتلال في مدينة نابلس، هذه جريمة العالم كله لازم ينتبه إلها ويعرف أن الاحتلال ظالم قاهر لهذا الشعب، ولكن هذا الشعب صامد بأمر الله سبحانه وتعالى، ولن تنهز له جفن بإذن الله سبحانه وتعالى، سينتصر إن شاء الله. تضامنا يعني غزة مع الضفة الغربية بالأخص عشان العشر شهداء اللي صار والأحداث اللي بتصير في الضفة الغربية وفي قطاع غزة. يعني الأمور صعبة